لون ال tank او لون الطلاء الخارجي اللي تحت ال tank لون اصفر. علاش؟ لما خديت انا درت شوية بحث هيك، لقيت بان واحدة من الاشياء او واحدة من الاحتمالات اللي هو الطلاء الاصلي. الطلاء الاصلي باهي، لما تجي عليه البنزينه مع مرور الوقت فيه من اللي يتغير اللون متاعه، في من اللي يتغير اللون متاعه وفيه اللي ما يتغيرش على حسب جودة الطلاء. ولكن بشكل عام المفترض انك انت اول ما تنزل وتعبي السيارة متاعك بالبنزين، المفترض عندك شويشه مية معلم قولكي ودير لها مسحه. وبالنسبة للي كلاها في روحه وتغير اللون، كيف الحل؟ الحل ما عندكش الا حل واحد اللي هو تزويق السياره. توا بالنسبة لهذه تعالوا شوفوها، هذه عم اسماعيل ان شاء الله ربي يبارك فيه، اشبه ما يغسلش في سيارته. لكن سيارة عبد الوهاب خلينا ناخذ نشوفوها. تعالوا خلينا نشوفوا سيارة عبد الوهاب. طبعا في من يقول لي عبد الوهاب شنو يقرب لك؟ عبد الوهاب ولد خالتي وخال صغاري. تعالوا نشوفوا سيارته. هذه ما فيش وجود للاصفرار، لكن المعلم فالح دائما ياخذ يغسل فيها. اشبحوا اشبحوا، حتى الغبرة من هنا، من هنا غبرة ومن هنا نظيفة في جرة الغسلة السيارة بالمية. فمحافظة على منظر سيارتك، معلش كان جاتك في مسحة السيارة. وبالنسبة لتصفرنت زوق يا معلم وأمرك لله. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.